يوم الأربعاء هو يوم الإمام الكاظم صلوات الله وسلامه عليه. كلنا هم ندري موسى بن جعفر باب الحوائج، كلنا هم عندنا حوائج. اكو واحد يصلي صلاة الإمام الكاظم؟ لا. تدرون صلاة الإمام الكاظم ايش قد عظمة بيها؟ ما ندري. صلاة الإمام موسى بن جعفر عليه السلام على الكثير تاخذ 4 دقائق، على الكثير. شلون نصليها؟ ركعتين مثل صلاة الصبح. النية أصلي ركعتي صلاة الإمام باب الحوائج موسى بن جعفر، الله أكبر. بعد الحمد 12 مرة قل هو الله أحد. بالله عليكم صعبة هاي؟ زين هاي الصلاة يصليها تقضى حوائجه. إذا هو باب الحوائج، هو الإمام الكاظم عند الملمات، عند المشكلات، عند الشدائد كان يصلي هاي الصلاة. ها احنا ليش ما نصليها؟